القناص على الاتصال. بقدر أرسل أي شيء لأي مكان. البنزين بكفي. هذا مكان كويس. مسكناه، احملوه. هذا ابن الحرام، هذا صعب نحمله. خلونا نروح. مسكناه، احملوه. هذا صعب نحمله. نحن هون لقدام. استنى، هذا ابن الحرام. ليش لا نروح لمكان تاني؟ ننتظر الأمر. خلونا ننفذ الأمر. راح ننفذ المهمة. هون ناقلة الجنود المدرعة. هلا راح نوصل. هذا مكان كويس. انبعتوا كلكم. نحن بحاجة للمساعدة. هذا الطابق ثقيل. القناص على اتصال. وصلت. الأسد بقلبي. خلونا ننفذ الأمر. كل شيء من شان الجمهورية. أيها الكفار. سلام. شوي بكون هنيك. نعم سيدي. شوي بكون هنيك. راح نقاوم. خلونا نتحرك. إن شاء الله. عايزين نهرب على جهنم. سوف يلحقوننا الآن. طيب. إن شاء الله. عدو الأسد هو عدونا. عم يضربوا علينا رصاص. شوي بكون هنيك. ضربوا علينا رصاص. خلونا نتحرك. شوي بكون هنيك. طيب. عم يضربوا علينا رصاص. وصلت. الموت للعدو. خلونا نتحرك. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. هذا أحسن فريق. طيب. راح نثبت. الموت للعدو. جاهزين. نعم سيدي. مفهوم. نحن مو انتحاريين. نشتغل. نحن بحاجة لمساعدة. طيب. خلونا نتحرك. راح نحاول. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. طيب. شوي بكون هنيك. جاهزين. خلونا نتحرك. ضربوا علينا رصاص. شوي بكون هنيك. جاهزين. شوي بكون هنيك. لازم نعمل كل شي نقدر عليه. نحن حرس الأسد. كل شيء من شان الجمهورية. من شان بشار. نحن بحاجة للمساعدة. كل شيء من شان الجمهورية. راح ننفذ المهمة. خلونا ننفذ الأمر. كل شيء من شان الجمهورية. هيا بنا. عدو الأسد هو عدونا. كل شيء من شان الجمهورية. الموت للعدو، الموت للإرهابيين. كل شيء من شان الجمهورية. الموت للعدو. كل شيء من شان الجمهورية. ننفذ الأمر. راح ننفذ المهمة. خلونا ننفذ الأمر. راح ننفذ المهمة. كل شيء من شان الجمهورية. راح ننفذ المهمة. كل شيء من شان الجمهورية. راح ننفذ المهمة. كل شيء من شان الجمهورية. راح يقتلون. كل شيء من شان الجمهورية. خلونا ننفذ الأمر. سوريا معنا. ضربوا علينا رصاص. القناص على اتصال. طيب. وصلت. اللي لوين اروح؟ راح نركب السيارة. القناص على اتصال. خلونا نتحرك. وصلت. طيب. شوي بكون هنيك. إن شاء الله. وصلت. خلونا نتحرك. وصلت. خلونا نتحرك. طيب. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. طيب. خلونا نتحرك. وصلت. خلونا نتحرك. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. نحن بحاجة للمساعدة. وصلت. طيب. وصلت. شوي بكون هنيك. طيب. حدد الهدف. خلونا نحاول. طيب مثل ما بدك. يلا قول كل شي بيلزمك. شو هذا بالصاروخ؟ طيب مثل ما بدك. انقذونا. من بعده كلكن. كشفونا. تعتقد هناك أحسن؟ خلونا نحاول. جاهزين. طيب. خلونا نتحرك. رح نحاول. طيب. نشتغل. طيب. نحن بحاجة للمساعدة. وصلت. رح نحاول. شوي بكون هنيك. وصلت. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. وصلت. خلونا نتحرك. شوي بكون هنيك. طيب. رح نقتحم. حدد الهدف. أنا بدي مساعدة. وين العدو؟ تعبنا. إن شاء الله. القدام. هجوم. لننجو بأنفسنا. فهمتوا؟ لازم نطلع من هون. عم يضربوا على خبراء المتفجرات. عم يضربوا علينا رصاص. هيا بنا. إلى المعركة. سوف يعاقبهم الله. نحن هون. نعم سيدي. ما العمل؟ القناص على اتصال. أنا بدي مساعدة. خلونا نتحرك. يلا قول كل شي بيلزمك. على العدو هون. كل شي واضح. سلام. وصلت. سلام. وصلت. خلونا نتحرك. هيا بنا. لازم نعمل كل شي نقدر عليه. خلونا نتحرك. وصلت. على العدو هون يا إخواني. إن شاء الله على جهنم. نحن بحاجة للمساعدة. لننجو بأنفسنا. طيب. عم يحاصرونا. إن شاء الله. وصلت. لننجو بأنفسنا. شوي بكون نشتغل. جهنم. طيب. راح نقتحم. هيا بنا. أيها الكفار، أيها الكفار. إن شاء الله. العدو هون يا إخوان. طيب خلونا نتحرك. طيب وصلت. نحن مو انتحاريين، نحن بحاجة للمساعدة. مفهوم. خلونا نتحرك. نحن هون. الإعدام. سلام. هيا بنا. وصلت. إن شاء الله. نعم سيدي. لازم نعمل كل شي نقدر عليه. وصلت. خلونا نتحرك. نحن بحاجة للمساعدة. سوف يحاصروننا الآن. أنا بدي مساعدة. وصلت. شوي بكون هنيك. طيب. عم بيحاصرونا. شوي بكون. عم يضربوا علينا رصاص كتير. وصلت. ضربوا علينا رصاص. خلونا نتحرك. نشتغل. خلونا نتحرك. راح نقاوم. طيب. القناص على اتصال. طيب. وصلت. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. مفهوم. عم يضربوا علينا رصاص. يا كفار. نشتغل. إن شاء الله. خلونا نتحرك. شوي بكون هنيك. نشتغل. مفهوم. إن شاء الله. رح نحاول. خلونا نتحرك. عندك قذائف. طيب. رح نحاول. عم يضربوا علينا رصاص. خلونا نتحرك. طيب راح نحاول. عم يهجموا علينا. طيب. طيب لوين رايح؟ نعم سيدي. سلام. خلونا نتحرك. راح نقتحم. رح نعمل كل شي لازم نعمله. تعودنا. فهمت؟ مفهوم. القدام، هجوم. بسرعة لهنيك. فهمت؟ جاهزين للاقتحام. طيب لوين رايح؟ عم يحسرونا. عم يلجمونا على العدو. تعبنا. ضربوا علينا الرصاص. مفهوم. بسرعة. نحن حرس الأسد. نحن هون. يلا بسرعة. عم يضربوا علينا رصاص كتير. القناص عم يهجموا علينا. خلونا نتحرك. شوي وبكون هنيك. نحن مستعدين. نحن هون. القناص على اتصال. فرجيني الطريق. احمل لهون. ثبتت آخر برغي. يلا بسرعة. الصاروخ الموجه للدرون جاهز. خلونا نحاول. في أي هدف صعب؟ ما العمل؟ أيها الكفار. يا كفار. إن شاء الله. فهمت. طيب رح نوصل هنيك هلا. نحن مستعدين. هيا بنا. خلونا نحاول. خلونا نروح لهونيك. طيب مثل ما بدك. على العدو. مناورة كويسة. طيب مثل ما بدك. نعم سيدي، خلونا نتحرك. طيب. أيها الكفار. خلونا نتحرك. طيب. شوي بكون هنيك. عم يضربوا علينا رصاص. طيب. عندك قذائف. وصلت. شوي بكون هنيك. خلونا نتحرك. عم يضربوا علينا رصاص. وصلت. عم يضربوا علينا رصاص. هيا بنا إن شاء الله. طيب. الأسد بقلبي. مفهوم. فرجيني الطريق. القناص على اتصال. عم انتظر الأمر. رح ننفذ المهمة. كل شيء من شان الجمهورية. رح ننفذ المهمة. عندنا هدف. سلام. ايش هو هدف الصاروخ؟ طيب مثل ما بدك. شاحنتي جاهزة. راح نركب السيارة. عندنا هدف. خلونا نروح لهونيك. بتعتقد هونيك أحسن؟ نحن هون. مفهوم. لقدام. أنا بدي مساعدة. تعودنا. مفهوم. عم يضربوا علينا رصاص. تعودنا. عم يضربوا علينا رصاص كتير. حدد الهدف. خلونا نروح. عم يهجموا علينا. عم يضربوا علينا. بقدر أشيل أي شيء لأي مكان. البنزين بكفي. عنا هدف. طيب مثل ما بدك. بقدر أشيل أي شيء لأي مكان. قلي لوين أروح؟ بحاجة للمساعدة في مكان؟